أستاذ شرق، بالنسبة لهذه العملية الانتخابية كاين البعض اللي ومنهم أنا شخصيا كنت كنتمنى أنه النتائج ديال الإحصاء هي الأولى تخرج بالتفاصيل ديالها. يعني شحال ديال المغاربة إحصاء السكان إحصاء السكان، يعني شحال عندنا ديال المغاربة اللي عندهم السن القانوني للتصويت، وهي اللي غتكون النسبة ديال 100%. شحال منهم اللي مسجل، باش نعرفوا شحال بعدا اللي مسجل من المغاربة اللي عندهم الحق في التصويت. نقولوا مثلا 30% ولا 40% ولا هادوك الناس بروسهم شحال فيهم اللي أصلا صوت، علاش ما صوتش؟ يعني خص يبحث. من ضمن الحوايج اللي قلنا قبيله هي انه العرقله في هذوك الخدمات، العرقله في التسجيل الى اخره. هنا النقطه اللي غادي نقدروا نهضروا عليها، واش ما كتشوفوش بانه السياسه اللي تم نهجوها في هذه الانتخابات هذه، اولا الحمله الانتخابيه في عطله صيفيه، الناس مسافرين والناس اخرين برانيين عندك، وبالتالي الا غتخرج دير الحمله الدروبه كنعرفوا مدينه جديده كتكرا، المدينه كتكرا. اذا ملي غيدخل واحد باش يدير الحمله وهو اصلا ما كيعرفش المدينه، اذا غيخرج واش غيهضر مع السيد اللي غيصوت عليه فعلا في المدينه؟ غيهضر مع واحد براني باعتقاده انه راه ماشي براني. يعني كيفاش شفتوا انتم النقطه هذه؟ بالنسبه للشق الاول المتعلق بالسؤال، اعتقد ان وزاره الداخليه، انا ما عنديش احصائيات اللي هي مضبوطه، ولكن اعتقد وزاره الداخليه اعطت بعض الاحصائيات، لم تعطي جميع الاحصائيات وانما بعض الاحصائيات. ولكن انا لا الوم وزاره الداخليه وانما الوم الاحزاب. الاحزاب هي التي ينبغي ان تتاكد من الاحصائيات الرسميه للاشخاص الذين يحق لهم التصويت، وهي على ضوء هذه الاحصائيات دير البرنامج الانتخابي ديالها ودير التاطير ديالها، وعلى الاقل تكون عارفه شحال يمكن الاصوات او العدد الاصوات اللي يمكن يشاركوا الناس اللي شاركوا في العمليه الانتخابيه، وتقدر دير التوقعات ديالها شحال ممكن النسبه اللي غاديه تخرج وتصوت، ويكون عندها واحد المنظور، اللي يمكن تبني عليه البرامج ديالها. بالنسبه للشق الثاني من السؤال، ايضا الحكومه كانت اعلنت على الانتخابات في يونيو 2015. تدخلت احزاب المعارضه هي اللي طلبت التاجيل. الغايه تعلموا هذه الجهات، ولكن ايضا حتى حنا يمكن نعرفوا الاسباب، يمكن نخمنوا نعطيو تخمينات على ان شنو الغايه من هذا التاجيل. احزاب المعارضه تقدمت بهذه طلب تاجيل، وافقت الحكومه، وان كان في نظرنا ان الحزب الحاكم ما كان ينبغي له ان يوافق على هذا التاجيل، لانه يعرف جيدا الاكراهات التي تمر فيها الانتخابات في شهر 9 التي تتزامن مع العطله الصيفيه وتتزامن مع الدخول المدرسي وكثير من الاكراهات. وهذه العمليه جرت حتى في انتخابات 2009 وتزامنت مع هذا الوضع، وكان دائما تحديد تاريخ الاقتراع في هذا التاريخ يشكل اكراه بسبب الاكراهات ديالو يساهم في عزوف الناخبين عن التصويت، لان العطله، لان الدخول المدرسي، انشغالات ديال الاسر، مجموعه من الاسباب تساهم في عزوف الناخبين الذين يعزفون عن التصويت بصفه تلقائيه. هذا عمل ارتكبته الحكومه ما كان ينبغي ان تقوم به، وهي تعلم بان الناخب الوطني واحد نسبه كبيره متضمره من العمليه الانتخابيه، واصبحت لا تثق لا في الاحزاب السياسيه ولا في هذه العمليه الانتخابيه، فضلا عن الجهات التي تقاطع الانتخابات منذ زمن بعيد لاسباب تخصها. اذا ما يمكنلاش نخلقوا اسباب اخرى ونضيفوها للاسباب اللي هي موجوده اصلا من اجل المساهمه في عزوف الناخبين عن التصويت. اذا اقول بان هذه الاجراءات التي واكبت هذه العمليه الانتخابيه ما كان ينبغي ان تكون، وما كان
وأخص بالذكر المدينة الجديدة التي تتحول من مدينة ساكنة ديالها كتزاوج 300,000 أعتقد ولا 350,000 ديال الساكنة، تتحول إلى مدينة مليونية في هذا الصيف. فكيفاش يمكن جرى الانتخابات في ظل هذه الظروف؟ العرقلة ديال السير، اكتظاظ في جميع الأماكن، العراقيل كثيرة. كيفاش يمكن نتحدث عن عملية انتخابية في ظل هذه الظروف؟ فعلا أستاذ، نقدر نقولوا بأنه الحكومة ما استفدتش من الانتخابات السابقة وبقات غدا على نفس المنوال، يعني مشاكل ولا غير مشاكل ما كيهمهاش، دبر راسك. أستاذ، بالنسبة للشق الثاني، دابا بالنسبة لهذا احنا كمدينة جديدة لاحظنا أنه جل الأحزاب السياسية، ما بغيتش نقول الكل لأنه حزب العدالة والتنمية شيئا ما كان مرفق في الورقات ديال الانتخابات، بينما باقي الأحزاب كاينه لوح الوراقي ماشي كيعطيوها للمرشح اللي كيكون يدور في الحملة الانتخابية من يدو ليد المواطن، ولا هذوك الوليدات يجي يعطي الوحدة الواحد، هادو ملي كيساليو كيدير لها هذيك التوزيع ديالها كيلوحها في الأرض. خلاو الأرض في واحد الحالة كارثية، كل شيء شاف داكشي، كل شيء عاين داكشي، وكل شيء قال اللهم إن هذا منكر. هنا يعني واش ما كاينش شي طريقة لمراقبة هاد الأحزاب باش ما يبقاوش يديروا هاد المسائل هذه؟ والقانون يعني إلا كان بنادم اللي كيلوح الأزبال فوق الأرض، القانون في الأصل ديال القانون راه فيه غرامة كنظن 35 درهم ولا واش ما كاينش هاد النقطة هذه يجيو يطبقوها حتى على الأحزاب مثلا؟ لا، قبل دخول في الموضوع، هذه العملية وهذا الشيء اللي أشرت إليه أو الشيء اللي أشرت إليه يدخلوا في باب التنظيم. فتعلمون جيدا أن الأغلب الأحزاب تعتمد على بعض العناصر التي تؤدي لها الأجرة، وهي عناصر قد لا تكون لها أي صلة بالحزب، هي أشخاص مأجورين يقومون بتوزيع هذه المنشورات. كيف؟ لا يوزعون المنشورات بل يلقونها في أي مكان يمرون منه. بالله عليكم، هل هذه الحملة الانتخابية؟ هل هذه هي إيصال صوت هذا الحزب إلى الناخب المغربي؟ وما أشرت إليه في البداية من كون حزب العدالة والتنمية كان حزبا منظما حتى في الحملة الانتخابية. كيف؟ أنا عاينت هذه العملية، أن العناصر الذين يقومون بتوزيع هذه المنشورات هم أبناء الحزب، أعضاء في الشبيبة الحزبية، بخلاف كثير من الأحزاب، ولا يقومون بالتوزيع العشوائي لهذه المناشير، لا، بل يمكنون المواطنين من هذه المنشورات بيد بيد، ويشرحون لهم البرنامج الانتخابي ويطلبون منهم التصويت عليهم. وهذا ما لم تقم به أغلب الأحزاب التي تكتفي هؤلاء المأجورون بتوزيع ونشر هذه المنشورات بشكل عشوائي في أي مكان، لا يكترثون الوضع البيئي للمدينة ولا يكترثون بخطورة ما يتم إلقاؤه في الشارع، وتضيع ويعتقد أصحاب هذه المنشورات بأن هذه الوسيلة المثلى والأنجع من أجل الدعاية. إذن أستاذ، ذكرتم بأنه هاد الناس داروا الوليدات وهذه الشبيبة ديالهم خدامة هي اللي وصلت هاد الأمور. في البداية ديال الحوار قلت لك بأنه أحزاب كتسد المقرات وبالتالي كتسد الشبيبة ديالها وما كتخدمها إلا في المناسبات والأعياد، يعني ما كاينش هذاك الحس ديال الشبيبة الحزبية وهذه، الحس النضالي ما كاينش. والمواطنة هي اللي فوق كل اعتبار. ما كاينش الأحزاب لاحظنا واحد القضية بأنه ما كاينش حزب واحد كان كيحاول يقنع المواطنين بالبرنامج ديالو.
يعني في بعض المدن كنا كنلاحظوا أن الأحزاب كانت ملي كيدوروا الممثلين ولا المرشحين كيمشي يدخل للدرب وكيعطيهم هذاك البرنامج ديالو وكيقول لهم ها اشنو اللي باغي نديروا نقطه كذا هذه كيجي حزب اخر كيشرح البرنامج وكيحاول يبان احسن من الحزب الاول الى اخره. دروك كيجي كيعطيك الورقه فيها البرنامج هو براسو ما قاريش، هو ما عارفش اش فيه. واش غنقدروا نسيروا واحد الجماعه بدون ما يكون عندنا برنامج مسطرينه من قبل وغنحترموه ملي غادي نمسكوا بزمام الامور داخل الجماعه؟ في نظركم واش ما كيبانش لكم هذه نوع من السكيزوفرين؟ أجيبك بالمثل الذي يقول فاقد الشيء لا يعطيه. كيف من لا يملك الحس التنظيمي حتى في البرنامج في العمليه او في الحزب ديالو لا يملك حتى اسلوبا تنظيميا، كيف يمكن ان يقنع المواطن او ان يقدم للناخب برنامجا وينبغي عليه ان يقنعهم بهذا البرنامج؟ كيف؟ ما لاحظته ما عينته من منشورات ما فيها حتى شي برنامج، فيها صور ديال المرشحين لا اقل ولا اكثر. انا لم اعاين اي منشوره من المنشورات التي وزعت فيها برنامج انتخابي، انا ما وصلتني حتى حاجه. وحتى لو كان فيها برنامج ديك العناوين العارضه والغالطه والعبارات الفضفاضه اللي كتكون عبارات عامه لا تمت الى البرنامج الانتخابي بصله ولا تختص او لا تخص الجهه التي توزعوا فيها والتي يتقدم فيها هؤلاء بالترشيح ديالها. هذا دائما يمكن نحصره في العامل او في الجانب التنظيمي. فاقول لك يا اخي اذا لم يكن هؤلاء لا يملكون حتى حسا تنظيميا فكيف يمكن ان نتحدث عن انهم يملكون برنامجا ويقنعون الناس؟ كيف؟ الشاعر يقول إذا كان رب البيت للطبل ضاربا لا تلوم الصبية في الرأس. تقول لي واحد أنا ما عندوش حتى مستوى اللي غيمكن ينظم به حتى حياته، نمشيو حتى الحياة الخاصة، ما عندوش تنظيم، ما عندوش استقرار حتى في حياته الخاصة، ما عندوش تنظيم حتى في حياته الخاصة، كيفاش غيكون عنده برنامج وغينظم وغيمكن ينتج ويعطي؟ يا أخي فاقد شيء لا يعطي. فعلا أستاذ. دابا غادي ندوزو يعني يوم انتخابات، يعني نهار الاقتراع يوم 4 شتنبر 2015 مباشرة بعد الإعلان عن النتائج من عمالة الجديدة. كان هناك واحد بداية تشكيل تحالف ديال 3 ديال الأحزاب اللي هما حزب العدالة والتنمية اللي كان فايز ب 14 مقعد، حزب الاستقلال ب 12 مقعد، وحزب التقدم والاشتراكية. الجوج الأحزاب الأولى كانوا في المعارضة في المجلس السابق، وفي الاتحاد في التقدم والاشتراكية وكيل لائحة واللي معاه كانوا تاهما في المعارضة. وبالتالي نقدروا نقولوا المعارضة ديال المجلس اللي فات هي دابا اللي تحالفات بيناتها وقررت باش أنها غادي تشكل المجلس. كيف شفتوا الطريقة ديال التحالف يعني هاد 3 الأحزاب، واش هي السبيل الأنجع ولا الحل الأنجع باش نقدروا نسيروا الجماعة ديال المدينة الجديدة؟ مجرد ما تم الإعلان عن النتائج يعني بدأت تتضارب تخمينات حول من يستطيع أن يفوز برئاسة المجلس الحضري لمدينة الجديدة. كان يتخوف الشارع في بداية الأمر من اصطفاف حزب الأصالة والمعاصرة مع حزب الاستقلال وباقي الأحزاب الأخرى من أجل تكوين مجلس المكتب والمجلس ووضع حزب العدالة والتنمية جانبا، يعني قطع الطريق على العدالة والتنمية. ولكن بعدما تناسلت الأخبار بأن حزب العدالة والتنمية قرر التحالف مع حزب الاستقلال ومع حزب التقدم والاشتراكية،
تصفحت المواقع الإلكترونية والتعليقات ولاحظت سيلا من التعاليق التي تلوم حزب العدالة والتنمية كيف يمكن له أن يتحالف مع عدو الأمس. يعني يقصدون به العداء على المستوى الوطني ما بين حزب الاستقلال الذي رأسه شباب وما بين حزب العدالة والتنمية برئاسة الكرام. لاحظت مجموعة من التعاليق التي تصب في هذا الباب والتي تلوم هذا الحزب وتتهمه بالخيانة. ولكن لحظتها راوتني فكرة، أقول إذا كانت الغاية هي الصالح العام فلنتحالف حتى مع الشيطان. ولا ألوم حزب العدالة والتنمية حينما وضع يده في حزب الاستقلال، لأن الحزب أو لأن العمل في المجالس الحضارية هو تحالف مع أشخاص، تحالف مع أشخاص وليس تحالف بمفهومه الكبير ما بين أحزاب. تحالف كان في حد ذاته تحالف مع أشخاص. كيف تحالف مع أشخاص؟ أن عندما تضع يدك في يد هذا الشخص فإنك تضع في يد شخص تعرفه وتعرف سلوكه وأخلاقه وتعرف فيما إذا كان يمكنه أن يعطي الإضافة وهو يتحمل ويتقلد المسؤولية داخل المجلس الحضاري. عندما تحالفت العدالة والتنمية مع حزب الاستقلال وكذلك حزب التقدم الاشتراكي الذي أعرف جميع أعضائه والذين يتميزون بكثير من الحس الوطني ويتميزون بكثير من المسؤولية، أنا أعرفهم يعني على الأقل واحد نسبة كبيرة فيهم عندهم تجربة وشباب وعندهم رصيد مهم من تكوين الوعي ومن الثقافة كفيلة باش أنهم يعطيوا الإضافة بعد وضع يدهم في يد العدالة والتنمية وبعد حزب الاستقلال. فعلا أستاذ هذاك الشيء اللي قالوني حسب التصريحات ديال الناس من العدالة والتنمية ومن الاستقلال ومن التقدم الاشتراكية، قال لك حنا كنا في المعارضة مع بعضياتنا كنعرفوا بعضياتنا عن قرب عن كتاب. يعني هاد الناس هادو اللي كانوا حتى واحد فيهم ما تخلى على المبادئ ديالو وعلى الحس ديال المعارضة البناءة إلى آخره. المهم هذه كتبقى أمور بالنسبة لهم. أنا شخصيا أتمن هذا التحالف كمراقب لا من الناحية السياسية ومن الناحية الحقوقية. أنا أتمن هذا التحالف ومع بعض استثناءات حول بعض الأشخاص، ولكن إذا كانت الغالبية العظمى تبشر بالخير فلم لا. آخر سؤال أستاذ. سي جمال بالربيعة اليوم تعلن على أنه رسميا رئيس المجلس الجماعي لمدينة الجديدة. أنتم يعني كمتتبعين ديال الشأن العام كحقوقيين إلى آخره، كاين هناك هضرة اللي كتروج كتقول بأنه راه شي لائحة ما لائحة غادا تطيح إلى آخره، كاين شي طعونات شي. بغى الرأي العام يعرف في حالة ما إذا كانت فعلا شي طعونات بحال هكا وسقطات اللائحة، واش اللائحة كلها كتمشي يعني كيمشي الرئيس وكيمشيو النواب وكيمشي كل شيء، ولا غير الرئيس ولا يعني ماشي هادشي غير على سي جمال بالربيعة. يعني كوكيل رئيس جماعة ملي كيتشكل هذا وإلا طاحت اللائحة واش كيمشي كل شيء؟ لا حسب القانون الانتخابي بأنه عندما تسقط لائحة من اللوائح تضاف تلك الأصوات التي حصلت عليها اللائحة لباقي الجهة التي طعنت، وبالتالي هنا تعاد التركيب من جديد، لأن هنا سيصبح لعبة الأصوات المعبر عنها هي التي تتحكم، بمعنى أن الأصوات المعبر عنها التي أضيفت لهذه اللائحة هي التي تحدد المقاعد التي تحصل عليها هذه الجهة، وبالتالي إذا حصلت هذه المقاعد على إضافة المقاعد اللي حصلت عليها دونك عملية حسابية الأغلبية، وهي غتولى عملية ديال إعادة تركيب المجلس البلدي، وبالتالي ما يمكنش سقوط لائحة يؤدي إلى بطلان العملية الانتخابية ورمتها، لا هذا أمر. ولكن أنا حسب علمي لحد الآن ما كاين حتى شي طعون
تقدمت وتم تقديمها ضد إحدى اللوائح. بالنسبة لتشكيل المجلس لحد الآن هي لا تشكيل ديال اليوم باقي ما غيبانوش، واش كاين هناك طعون في العملية ديال اليوم اللي هي عملية ديال تشكيل المجلس. باقي اليوم عندنا النتائج، إذا غادي نشوف واش تكون شي طعون حول العملية، وبالتالي نعتقد ليس هناك أي طعون من شأنها أن تؤثر على هذه العملية، لأن حسب ما بلغ إلي علمي عملية دازت في جو شفاف وواضح، واعتقد كاين اغلبيه مريحه جدا، يعني 30 صوت مقابل 31 صوت مقابل 12 صوت او 11 صوت، فاعتقد اغلبيه مريحه جدا لا يمكن ان تؤثر على السير العمليه. هذا الموضوع يجرني ان اثير نقطه حقيقه هذا اليوم والبارحه اللي هي كانت اليوم ديال التصويت على أو تشكيل المكاتب ديال الجهات. البارح يعني يوم الاثنين كان رؤساء الجهات تبين لي كيف أن الناخب المغربي صوت لجهة وكيف أن الجهة الأخرى هي التي فازت برئاسة الجهات. وهنا أعيد التذكير على أنه ينبغي إعادة النظر في القانون الانتخابي، يجب احترام إرادة الناخبين. كيف اليوم أصوت عنك وأعلق عليك آمالا في تحسين الوضع الاجتماعي للبلاد، ويجي القانون الانتخابي بطريقة مع استعمال وسائل تدليسية واستعمال اللغة، ويتم سحب البساط من هذه الجهة التي صوت عليها الشعب المغربي وتمكين جهة أخرى باسم القانون الانتخابي. هذا احتقار لإرادة الناخب، وهذه رسالة أود أن نوجهها، احتقار لإرادة الناخب، وهذا سلب لإرادة الناخب، وهذا يعيد إلى الذهان بأن العملية الانتخابية إلا بقات بهذا الشكل وفي هذا الإطار ما نقولش مجرد مسرحية، أكثر من مسرحية. آخر تدخل ديالكم يعني رسالة موجهة إلى المجلس الجماعي المنتخب اليوم. أول رسالة أن أوجهها إلى هذا المجلس، أقول لهم بأن حقوق مواطني هذه المدينة فوق رقابكم. لا يلومنكم في الله لومة لائم. لا تضعوا أيديكم في أيدي من أفسدوا ويفسدون في هذه المدينة. مدينة دكالة الجديدة مدينة الخير والبركات، تتميز وتتوفر على جميع الموارد، اقتصاديا، فلاحيا، سياحيا، تجاريا. خص غير اللي يعطي شي شويه لهذه المدينه هذه، وما يبقى شيء غير اللي جا لهذه المدينه ينهبها، وغير اللي جا لهذه المدينه يفرض السطوه ديالو ويدير الشيخات ويدير البرامج ويدير البرامج التافهه وتضيع حقوق المواطن بهذا الشكل. انا اعقد امالا على هذا المجلس برئاسه السي جمال الربيعة الذي اعرفه عن قرب، واعرف بانه سبق له ان قام بتسيير، وهذه المده القصيره التي سير فيها المجلس البلدي ابان فيها عن كعب عالي، وابان فيها على انه قادر وانه رجل مرحله، وانه قادر يعطي الاضافه لهذه المدينه، وقادر يسد ذاك الروبيني ولا ديك المحلبه اللي كتخوي بدون حاسب ورقيب. اعتقد انه يملك من القدرات ويملك من الوسائل بما يلجم هذه الجهات، وبان تكون السلطه لهذا المجلس لانه يمثل الناخبين، والحال ان الجهات التي تسعى الى الفساد والافساد لا تمثل الا نفسها. أستاذ شرق محامي بهيئة الجديدة ورئيس المركز المغربي لحقوق الإنسان فرع الجديدة، جديدة نيوز كتشكركم على سعة الصدر ديالكم، وإلى مناسبة قادمة إن شاء الله. أشكرك سي عسلام مرة أخرى، وأرى فيك الصحافة الحقيقية، وأرى فيك الصحافة التي يمكن أن تحدث الفارق وتعطي الإضافة، الصحافة التي
يمكن أو من شأنها أن تعزز المشهد السمعي البصري في هذه المدينة. وهذه رسالة واضحة للبعض وللغير بأن يحدون حدو جريدتكم وحدو هذه البرامج وهذه الوسائل التي تعملون بواسطتها على إشعاع الحفل أو الحقل السمعي البصري في هذه المدينة. فأشكركم بحرارة وأقول لكم سيروا على بركة الله والله يوفقكم. شهادة نعتز بها أستاذ شرق، شكرا لك.